الناس اللي هني. أنا ورود، سكرتيرة المسؤول السيد صالح فهد عيش المشخوط، وذراع اليمين، يعني ما يقدر يتحرك من غيري، ما يقدر يتنفس من غيري. وين الناس اللي هني؟ انا شايف الرقصة هذه. لا، هذه الرقصة بالمهبوله. ما إيه. والله بالمهبوله، وعندك واحدة مهبوله. لا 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 لا، الجسم هذا أنا أعرفه. يخرب بيتك، جسمك مشهور اكثر منك. شنو؟ وي واحدة تناديك. منو؟ هذه. لا لا. فهودي، فهودي. فهد فهد. فهودي. فهد، اسمي فهد، استاذ فهد. فهودي لا. طول عمري ادلعك واناديك فهودي، اشمعنى اليوم تبيني اقول لك فهد؟ اشمعنى يعني؟ اليوم لا تقولي لي اليوم فهد. لانك انت ما تستحي. لا لا عمي. عيب تغازل بنات خلق لا لا. الله وهذه موجودة. عمي فهمتني غلط. مع ان هذه احلى. يا عمي بس قاعد تفهم. فهمتني غلط يا عمي. لا، مو فاهم غلط. عمي دقيقة، خل اكلمها. لا لا، ماك عيب. عمي اهدى، جايني سكسوكه وسبعة هني. دقيقة اهدى حبيبي، دقيقة ريح شوي. ها. تعال هني، اشمعنى اليوم يعني ما تبيني ادلعك؟ اليوم لان خطيبتي موجودة، لا تسوي لي مشاكل. الحين هذه خطيبتك خماسه؟ لا يبا، مو انا، هذا. اي هذه خماسه طاقة شماق. ليش؟ هذه اللي تحبها وتموت عليها؟ هذه اللي انا اموت فيها واعشقها. على بالي قلم الكحل طايح من جنطتي والله.